بسم الله الرحمن الرحيم وبه نستعين أما بعد. بمناسبة حفلة النادي العربي في رحاب دار العلوم فيض محمد برئاسة الأستاذ الجليل المعقر لهذه الدار الخطيب البارع والخطيب المصقع الشيخ سعيد القاسمي حفظه الله ورعاه، الذي وفق لتدريس الكتب الفقهية والكتب النحوية والكتب الصرفية وهلم جرا، وبرعاية الأستاذ المعقر المبجل وأخي الجليل وأستاذ اللغة الإنجليزية الأخ ظل الرحمن الندوي حفظه الله ورعاه، الذي يقوم بخدمات جليلة مرموقة في رحاب هذه الدار بين أساتذتهم وبين طلابهم، فالله سبحانه وتعالى أكرمهم بمكانة مرموقة وأكرمهم بنعم لا تعد ولا تحصى. أيها الطلاب، نظرا إلى الأوضاع الراهنة السائدة على العالم كله ولا سيما هذه الدولة الهندية، إن الأمة المحمدية في أمس حاجة إلى أن تكونوا مثل سيدنا أبي بكر الصديق رضي الله تعالى عنه، الذي قال مدويا مجلجلا أمام الطغاة والعصاة والكفرة والظلمة: أينقص الدين وأنا حي؟ ولا شك نحن نحب الله سبحانه وتعالى ونحب النبي صلى الله عليه وسلم، ونحن نجعل صدورنا دون صدر النبي صلى الله عليه وسلم، ونحن نجعل نحورنا دون نحر النبي صلى الله عليه وسلم، ونحن نزود وندافع عن شخصية النبي صلى الله عليه وسلم بكل ما لدينا وبكل ما زينا الله سبحانه وتعالى من لياقيات وصلاحيات وأصالح مختلفة، وصلاحيات قلمية وصلاحيات خطابية وصلاحيات إنشائية وصلاحيات كتبية وصلاحيات مختلفة متنوعة نحن نقوم بها في رحاب هذه الدار لحفظ النبي صلى الله عليه وسلم ولحفظ القلعة الإسلامية التي بناها النبي صلى الله عليه وسلم. هذه هي مسؤولية مهمة، هذه هي وظيفة مهمة تعود إلى كل فرد وإلى كل طالب من طلاب العلوم، من طلاب القرآن وطلاب الأحاديث النبوية التي جاء بها النبي صلى الله عليه وسلم بشكل وحي غير مطلوب. أيها الطلبة، إنكم تخطبون بلغة عربية لأنكم الله سبحانه وتعالى اصطفاكم واصطباكم للعالم كله وللقيام بهذه المسؤولية المهمة والوظيفة المهمة التي قام بها النبي صلى الله عليه وسلم. الله سبحانه وتعالى بعثكم كما بعث ربعي بن عامر رضي الله تعالى عنه إلى رستم قال صادعا مجلجلا مدويا أمام رستم حينما سأله رستم: لما أتيت ولماذا أتى هؤلاء المسلمون؟ فقال رستم: الله بعثنا لنخرج من شاء من عبادة العباد إلى عبادة الله وحده، ومن جور الأديان إلى عدل الإسلام، ومن ضيق الدنيا إلى سعتها، ومن عدل الإسلام ومن جور الكفر ومن جور الظلمات إلى عدل الإسلام، ومن ضيق الدنيا إلى سعتها. هذه هي جملة قد تسربت قد تمكنت من قلب كل طالب من طلاب القرآن والأحاديث النبوية الذين ينهجون منهج النبي صلى الله عليه وسلم، الذين ينهجون منهج الصحابة رضوان الله عنهم أجمعون، الذين ينهجون منهج التابعين، الذين ينهجون منهج من
أتى بعدهم أيها الطلاب الذين يتبعون متبع المفسرين والفقهاء والأدباء والأئمة والفقهاء الأجلة. أيها الطلاب، في الأيام الأخيرة نحن نشاهد ونحن نواجه الأوضاع الشديدة، الأوضاع المريرة، حضبا بحضب ونعلا بنعل وشبرا بشبر، شرقا وغربا وشمالا وجنوبا. لماذا؟ إن هؤلاء الأعداء إنهم يريدون استئصالكم واستئصال جذور الإسلام. فمن يدافع؟ فمن يرد على هؤلاء الطغاة؟ فمن يرد على هؤلاء الظلمة؟ فمن يرد على هؤلاء الكفار؟ فمن يرد على هؤلاء المستشرقين الذين يريدون تشبيه صورة الإسلام العطرة المنورة الجميلة؟ من يرد؟ الله سبحانه وتعالى انتخبكم، الله سبحانه وتعالى اختاركم للرد على هؤلاء المستشرقين، على هؤلاء الظلمة، على هؤلاء الكفرة، على هؤلاء الديوثين، سواء كانوا متعلقين بأي بقعة من بقاع العالم، سواء كانوا متعلقين بأي علاقة وبأي إقليم وبأي جماعة بأي فرقة. أيها الناس، الله سبحانه وتعالى أتاحكم هذه الفرصة، فعليكم أن تعدوا وتصلحوا أنفسكم بسلاح عربي وبسلاح في سورة القرآن الكريم وبتعاليم القرآن الكريم والأحاديث النبوية. فنظرا إلى الوقت القليل إنني أنصحكم أيها الطلاب، عليكم أن تعدوا أنفسكم كما قال الله سبحانه وتعالى في القرآن الكريم: أعدوا لكم ما استطعتم من قوة. نعم، فعليكم أن تعدوا أنفسكم لمواجهة ولمعالجة القضايا المعاصرة التي توجد في مجتمعنا الإسلامي، في أقاليمنا الإسلامية، وفي هذه الدولة الهندية. فهذه هي وظيفة مهمة، فعلينا أن نتوجه ونعطف أنظارنا ونعطف جهودنا في معالجة هذه القضايا. فإنني أشكر في نهاية الخطبة الرئيس لهذه الجلسة الأستاذ الكريم المكرم محمد سعيد القاسمي، حفظه الله ورعاه. الله سبحانه وتعالى أكرمهم وأطاحهم وكرمهم ومكنهم بمكانة مرموقة في هذه الدار. الله سبحانه وتعالى جعلهم بلسان سيال وبقلم سيال. وكذلك أشكر وراخ الكبير محمد زل الرحمن الندوي اللذان يقومان بخدمات جليلة في رحاب هذه الدار. الله سبحانه وتعالى يجزيهما جزاء حسنا ويبذلهما جزاء حسنا. وإنني أشكركم يا أيها الطلاب، وأشكر مدير هذه الدار هذه الحفلة ونائبه أنكم قمتم برئاسة هذه الحفلة وأنكم استمعتم في هذه الحفلة. جزاكم الله أحسن الجزاء. سبحان الله وبحمده، سبحانك اللهم وبحمدك، ونشهد أن لا إله إلا أنت ونستغفرك ونتوب إليك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين والحمد لله.